فين انت كمان؟ والله فردان ابنك. يلا يعطيكم العافية. بس امشي بدفع.